ليه الناس هنا بتبتسم لأي حد؟ يعني تكون في الكاشير بتحاسب على حاجة اشتريتها تلاقي الموظفة بتبتسم لك، فاهمين؟ طبعا أنا عملتها كده أنا بمثلها لكم لكن هما بيعملوها أحلى من كده بكتير. يعني تكون مثلا ماشي فحد ماشي بكلب مثلا فتلاقيه بيبتسم، في شركة معينة وبتخلص ورق تلاقي الموظف بيبتسم، في البنك بتعمل حاجة. يعني قصدي هنا الابتسامة على طول، يعرفك أو ما يعرفكش تلاقي ابتسامة خفيفة كده وابتسم لك. الابتسامة دي لو في مصر انت هتقول ده هو يعرفني او انا ما اعرفوش، تقعد تفكر كده تلت ساعة، طب هو انا شفته فين، طب هو شافني فين. بس بعد ما عرفت السبب عرفت ان الابتسامة دي لغة، هنا بيستخدموها لغة ما بينهم. فهنا الابتسامة بتبقى زي السلام عندنا، بس طبعا بدل ما اقف احكي بالتلت ساعة مع كل واحد، هنا الابتسامة خفيفة بتوحي وبتدي شعور اني انا مسالم، انا مش خطر عليكم، وانا بحترم وجودك. تمام. فالابتسامة الخفيفة بتدي اني انت مرحب بيك في المكان، وانا انت لما بتبتسم لي يعني بترد لي نفس السلام ده. تمام. ونقطة تانية بالنسبة للابتسامة، ان الابتسامات ما بين الناس بتقلل التوتر. تخيل انت رحت معايا مثلا مصلحة حكومية او بتخلص حاجة او إجراء او حتى بتشتري حاجة، وتلاقي الموظف ابتسم لك، شالت الضغط او شالت التوتر اللي موجود في المكان. الابتسامة دي بتدي راحة، طمأنينة، يعني بتدي هدوء كده. ففي مصر موجود برضو بس بتبتسم للناس اللي انت عارفها. تمام. هنا الثقافة مختلفة، هنا هما بيبتسموا لكل الناس، للي يعرفهم واللي ما يعرفهمش. قول لنا انت بقى لو حد ماشي في الشارع ولقيته بيبتسم لك هتعمل ايه؟ ولو حد في مصر وانت ماشي ابتسم لك. انا بتخيل لو في مصر وواحده مثلا ست او واحده بنت ابتسمت لي، يعني انا هقول ايه مثلا؟ يعني هتخيل